أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ملك يا قدوس الله شافي الله كافي. يا سلام يا مؤمن الله شافي الله كافي. يا مهيمن يا عزيز يا الله شافي الله كافي. يا جبار يا متكبر الله شافي الله كافي. مصبر يا مفيد الله شافي الله كافي. يا مبيد يا ودود الله شافي الله كافي. يا بعيد يا قريب الله شافي الله كافي. يا حنان يا منان الله شافي الله كافي. يا كبير يا متكبر الله شافي الله كافي. يا قادر يا مقتدر الله شافي الله كافي. يا قادر يا مقتدر الله شافي الله كافي. يا وكيل يا كفيل الله شافي الله كافي. يا كافي يا شافي يا كافي يا شافي. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا حي يا حليم يا عزيز. يا نور النور لا إله إلا سبحان المجيد سبحان الصبور سبحان البصير سبحان المانع سبحان القيوم سبحان البر سبحان المعافي سبحان الأفضل سبحان المعز سبحان الظاهر سبحان الشافي. يا شافي الأمراض يا كافي الأمراض. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مبيد يا ودود يا مسبب الأسباب يا حل المشكلات. يا رفيع يا منيع يا مسبب الأسباب يا حل المشكلات. يا حليم يا كريم يا مسبب الأسباب يا حل المشكلات. يا كافي الأمراض يا شافي الأمراض. يا حنان يا منان يا مسبب الأسباب يا حل المشكلات. يا وكيل يا كفيل يا مسبب الأسباب يا حل المشكلات. يا كافي الأمراض يا شافي الأمراض.
يا حكيم يا قديم يا مسبب الأسباب يا حل المشكلات يا مقيل يا منيل يا مسبب الأسباب يا حل المشكلات يا سلام يا مؤمن يا مسبب الأسباب يا حل المشكلات لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله بسم الله إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم إنه من سليمان
وإنه بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله بسم الله إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.